Bon، السلام عليكم خوتنا اللي كاسبين الشانغان CX-20. اليوم حبيت نعت لكم وين جا الفلتر تاع ال climatiseur. كاين des fois تكون ماشي دير climatiseur تحس له ماهوش يخرج. هو كاين فلتر لازم نحيوه نقيوه ونعاودو نرجعوه. Bon خاوتي، نقول لكم وين راهو جاي. هنا كيما ال coffre، نحو ال coffre. Bon، نحو ال coffre، راهو جاي في بلاصة شوية صعيبة خاوتي، لازم نردو باش نوريكم وين راه. هاكو تشوف فيها في هذاك. Bon، ها ال vis هذاك خاوتي، من خير. ها ال vis هذايا خاوتي، ال vis هذايا ها ليك واحد ال vis هنا. نحيو ال vis هذاك ونجبدو الفلتر. راك نعطيكم تاع هادو ناقصه بزاف. حسنة، صعيب شوية في التنحية. بسم الله. نحيو ال vis هذا ونجبدوه نقيوه ونعاودو نرجعوه، وبعد تحس ال climatiseur تاعك يخدم بها. هاوليك ال vis هذا نحيوه، هاي vis صغير. نجبدو الفلتر، نجبدوه. بلاصة واعرة شي، voilà ال coffre هذا هو ال coffre تاعها، هاكي جاي. ندخل يدينا ونجبدوه. صعيب شوية. باش يخرج ندخل صبعك باش نديرو شي شوية. يجي طويل هو، فيها قريب نص متر. عليك هاوليكم خوتي، هذا هو الفلتر تاع ال climatiseur. Déjà راه موسخ، تقطع كاع، نعاود نقيوه ونرجعوه. وهذه هي خوتي، كي تكملوا تعاودوا ترجعوه. والسلام عليكم.